السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله هنشوفوا عملية القسمة بالنسبة للمبتدئين والمبتدئات. هنشوفوا عملية القسمة من الصفر. إذا عندي هنا 84 مقسومة على 4، 84 هو المقسوم و4 المقسوم عليه. بما أن المقسوم عليه يتكون من رقم واحد، إذا حتى المقسوم غنبداو برقم واحد وهو 8. إذا 8 مقسومة على 4 كم تساوي؟ أول حاجة خصنا نكونوا حافظين جدول الضرب ديال 4. كنشوفوا جدول الضرب ديال 4، 4 في 1 يساوي 4، 4 في 2 يساوي 8. إذا هنا غادي نكتب 2. 4 في 2 يساوي 8، كنكتب هنايا 8. إذا من هنا لهنا كندير عملية الضرب، 2 في 4 تساوي 8. ومن هنا لهنا كندير عملية الطرح، 8 ناقص 8 تساوي 0. دابا هنا كتهود 4، كنخدمو 8 هي الأولى، ملي كنساليو معاها عاد كنخدمو 4. إذا 4 مقسومة على 4 كم تساوي؟ كنشوفو جدول الضرب ديال 4، 4 في 1 تساوي 4. إذا هنا غادي نكتب 1، 1 في 4 تساوي 4، 4 ناقص 4 تساوي 0. إذا كما قلت لكم 84 هو المقسوم، 4 المقسوم عليه، 21 الخارج، و0 هو الباقي. إذا كنكتب 84 تساوي 4 مضروبة في 21 زائد 0. إذا كما قلنا 84 هو المقسوم، 4 المقسوم عليه، 21 الخارج، و0 هو الباقي. بالنسبة لهذه العملية بقى لنا الباقي هو 0. ممكن أنه يبقى عدد أكثر من 0، غادي نشوفوها من بعد إن شاء الله. دابا غندوزو نشوفو عملية أخرى. عندنا 68 مقسومة على 2. إذا أول حاجة كنبداو بالرقم 6، 6 مقسوم على 2 كم تساوي؟ كنشوفو جدول الضرب ديال 2، 2 في 1 2، 2 في 2 4، 2 في 3 تساوي 6. إذا هنا غادي نكتبو 3، 3 في 2 تساوي 6، كنكتبو هنايا 6 وكنديرو عملية الطرح، 6 ناقص 6 تساوي 0. إذا من بعد 8 كتهبط. دابا غادي نشوفو 8 مقسومة على 2، 2 في 2 عفوا 2 في 1 2، 2 في 2 4، 2 في 3 6، 2 في 4 8. إذا هنا كنديرو 4، 4 في 2 8، وكنديرو عملية الطرح، 8 ناقص 8 0. إذا كما قلنا المقسوم هو 68، المقسوم عليه 2، الخارج 34، الباقي 0. إذا نكتب 68 تساوي 2 في 34 زائد 0. دابا غندوزو نشوفو عملية أخرى باش تفهموا أكثر. دابا هنا عندنا 96 مقسومة على 3. إذا أول حاجة كنبداو بها الرقم 9، 9 مقسومة على 3 كم تساوي؟ كنشوفو جدول الضرب ديال 3، 3 في 1 3، 3 في 2 6، 3 في 3 تساوي 9. إذا هنا كنكتبو 3، 3 في 3 تساوي 9، هنا كنكتبو 9 وكنديرو عملية الطرح، 9 ناقص 9 تساوي 0. من بعد كنهبطو رقم 6. إذا 6 مقسوم على 3، 3 في 1 3، 3 في 2 6. إذا كنكتبو هنايا 2، 2 في 3 6، و6 ناقص 6 تساوي 0. إذا 96 المقسوم، 3 المقسوم عليه، 32 الخارج، و0 الباقي. نكتب 96 تساوي 3 في 32 زائد 0. دابا ندوزو نشوفو العملية الرابعة والأخيرة. عندنا 48 مقسومة على 2. إذا أول رقم كنبداو به هو رقم 4. 4 مقسومة على 2، كنشوفو جدول الضرب ديال 2، 2 في 1 2، 2 في 2 4. إذا نكتب 2، 2 في 2 4، 4 ناقص 4 تساوي 0. من بعد كنهبطو 8، 8 مقسومة على 2، 2 في 1 2، 2 في 2 4، 2 في 3 6، 2 في 4 8. إذا نكتب 4، 4 في 2 8، 8 ناقص 8 0. إذا 48 المقسوم، 2 المقسوم عليه، 24 الخارج، و0 هو الباقي. نكتب 48 تساوي 2 في 24 زائد 0. كانت هذه هي الطريقة ديال عملية القسمة من الصفر بالنسبة للمبتدئين والمبتدئات. بالنسبة لعملية القسمة كنبداو نخدموها من السنة الرابعة من التعليم الابتدائي، وكذلك في السنة الخامسة والسادسة من التعليم الابتدائي. اذا كانت هذه هي الطريقة ديال عملية القسمة من الصفر، ومن بعد ان شاء الله نشارك معكم عمليات اخرى اللي كيكونوا صعابين على هادو شوية. الا ضبطتوها الطريقة هذه وفهمتوها مزيان، فمهما كانت العملية صعيبة فاكيد غادي تستطيعوا انكم تجاوبوا عليها، يعني خصكم تكونوا عارفين غير الطريقة. فواخا تكون العملية صعيبة فاكيد غادي تجاوبوا عليها. من بعد ان شاء الله نشارك معكم عمليات اخرى ان شاء الله. نتلاقاو في فيديوهات قادمة. مع السلامة.